الخير عليكم المشاهدين ديالنا، كتصبحتوا مزيانين بخير، نتمنى الله يكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. تحياتي لكم داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وفيديو جديد ونهار جديد وصباح جديد، الصباح ديال القرايه. مرحبا بالقرايه ومرحبا بها، والله العظيم توحش القرايه صراحه، كنتهناو منه والله العظيم. الاستاذ كيربي علينا النص الكبير، كيعاوننا مسكين والله العظيم. تحية ديالو كبيره. المهم تحية الاساتذة كاملين. جبرتوني عم بدل بنتي ونديها ان شاء الله يا ربي الحضانه. المهم انتم معايا حتى الاخر نشارك معكم. المهم هانتوما معايا نشارك معكم الصباح ديالي كيفاش عيدوز ان شاء الله يا ربي. غنبدلو الاميرة صفاء، ياك صفاء؟ هانتوما دابا انا كنمشط الله راسها يا صفاء، اعدى حاجة عندها هي المشيط، ياك صفاء؟ اكره حاجة عندها هي المشيط. شنو نعمل لك؟ نجمع لك راسك ولا نعمل لك الكرينات؟ نتفرج يحمقوها الشعر مضفورين، الكرينات مضفورين. يلا علي راسك، علي راسك، دير bye bye المشاهدين ديالك. فين ماشا؟ حضانة. واش الحضانه؟ المهم هانتوما معنا متتبعين، هانتوما ها هي الاميرة ديالي، انا مشيت لها نزيدوها ال bandeau حتى هو باش كيجي مزيون، ياك صافا؟ نلبسو لها انت كده شبه بس. نزيد لك ال manteau ولا بلاش؟ نزيد لك ال manteau ولا بلاش؟ نزيد لك ال manteau مبروده ولا بلاش؟ ها؟ نزيد لك شي manteau صافي. ودابا غندوزو نديرو الماكلة في المحفظة. انتما شوفوا شنو عندنا هنايا، ضروري السقاطه مضالينا هذا التمر، يا ما بغاتش التمر ديه معاه، قلت لها ضروري التمر ديه معاك. انا هادو pancakes كنت عدلتهم واحد بيهم بنانا، هو احسن حاجة هو داكشي ديال الدار صراحة، الله داكشي ديال الدار كيكون صحي ماشي بحال داكشي ديال الزنقة. ولكن هي كتحماق على شي حاجة اسمها السقاطه، نتوما عارفين يعني العيال كاملين ماشي عا بنتي كيعجبهم السقاطه. قريعه الماء حتى هي ضروري. المهم انتم معنا المتتبعين ديالنا، ها انتم هي صفاء بدلت لها ودابا غنديها الحضانة ان شاء الله يا ربي. دير لهم bye bye يا فرد صفاء. ها انتم حنا خرجنا، الجو صباح مزيون، الشميشه صباحه. ها هي صفاء ومالطا ديالها، لا ما تجرش يا ماما توسخ. شوفوا الجدات عا كيشوفونا جينا كيجيو حتى هما مساكن. جبرتونا خرجنا ودابا غنديها ان شاء الله يا ربي، وساعة نرجع نكمل الشغل ديالي. المهم انتم معنا يا متتبعين ديالي. يلا زيد صفاء، ها حنا يا ماشي ان شاء الله يا ربي. بنوتي الحضانة ورجعنا نعمل الشغل ديالي. شوفوا الجو الصباح واعر تبارك الله، وشميس دابا فصل الربيع ماشي الربيع ان شاء الله يا ربي. ها انتم هاي صفاء ديالي خرجات، هاتشو دابا وترجع بحالها. يلا زيد. ها انتم الدنيا باقا خاوية، حنا خرجنا دابا زيون. زيد صفاء، راه دينو هنايا في النادي. زيد ها انتم انا ديت ورجع حالي. انتم هذه الجامعة ديالنا هنايا كيقريو العيال كيصليو فيها كلشي. ها انا رجعت حالي للدار باش نكمل شغلي ان شاء الله يا ربي، حيت باقي خصني نعمل كلشي عشان نعدل الغدا. نتوما عارفين دابا ضروري خصك الغدا في الوقت، حيت العيال كيجيو من المدرسة خصهم يتغداو ويرجعوا. ها انتم انا دخلت خلعت فردات واحد خلع جمرتك خصك كتخصب قشع هنايا، طيرتها في السما مسكينه والله العظيم. الروينه كتصبح اخوتي، شوفوا القشع الروينه والله العظيم الكوزينة كتصبح مقلوبة، ما نقول لكمش الدار كيفاش كتصبح. هانتوما المشاهدين ديالنا جبرتوني جلست عليا وعندي ان شاء الله يا ربي شي خبزات. غنجمع مع الفرن صراحة الله، حيتاش العواد فازقين باردين، ندا كانت ندا والعواد فازقين وغيدير لي الوقت بزاف. نتوما عارفين دابا العيال كيمشيو للمدرسة ويجيو خصهم ضروري يتغداو باش يرجعوا للمدرسة. هي هادشي اللي كاين متتبع ديالنا، نعجبو ان شاء الله شي خبزات في الفرن ديالنا وصافي في الدار. هيلا المهم انتم معايا نعجبو صافي، انا عا كنشارك معاكم كلشي كيعرف يعجن كلشي كيعرف يطيب، حنا عا كنشاركو. نتوما شوفوا طحين الصراح وخليه يخمر. ها هي فردوس وصلات القشوع، الله يعطيها الصحة، نضت الكوزينة ناضيه. شوفوا جمعت كلشي، هانتو بقى راس البوطه، هيا الحكو، هانتوما هي كتحك الفرنو توسخ. انا ما كنخليش يتوسخ، كنغسلو دابا ساعة. ها هي كتحك، عامله الطرب وجهها البرد، وصبح البرد تبارك الله اليوم شي برد بزاف شوية. فردوس عطيتي التحية للمشاهدين ديالنا، عطيتي التحية. السلام عليكم مشاهدينا، كيف لاباس بخير؟ دابا كنحك الفرن. حاك يلا رد. ها هو جا الاستاذ ديالي، جا من المدرسة. علاش السلام عليكم. ايه دابا صافي. ما قاريينش شي؟ لا غير هاد الساعة. اش من ساعة داخل؟ 12. عطي التحية للمشاهدين ديالنا. صبحت باردة، صبح لا صبح خاوي اليوم، ما قريتش قرية العشية. ها انتم العجين ديالي خمر، ودابا غنقطعو ان شاء الله يا ربي باش نقرص الخبزة ديالي باش نعدل الغدا. نقطع العجينة ديالي. ها انتم ها هما الخبزات ديالي خرجوا لي 5 شديتوه. ها انتم جمعتوني نقرص الخبز ديالي. بقات لي وحده هنا. هذا الزرع صراحة كيجي واعر. فردوس هي فردوس قالت خصها تتعلم القرصه هي الخبز. الاستاذ ديالنا فين جالس حداها، قال داخل حتى 11:30 عاد داخل اضرب. عملت طحينه فردوس، يلا قلبه قلبتيها، يلا صافي هزها هزها حطها فوق المنديل. ها هي جات، يا سلام عوضاتها ما عندكم ما تسالوا. تنطيبوها نشوفو كي هادشي. المهم العجينة ديالي غنخليها تخمر وندوز نعدل الغدا ديالي ان شاء الله يا ربي. هانتوما المشاهدين ديالنا جبرتوني على الطاجين، عندي هنايا الجداد والخضره، شوفوا تبارك الله، لوبيا، خيزو، بطاطا، واحد البصله كبيرة، مطيشه، هنايا عندي الثومه. هاد العطويجين وصافي كطيب دغيا. هانتوما عندي الجداد هنايا، درت له عطريه نشربهم مزيان، ندخلو فيها العطريه صافي. هاد الخضرة ان شاء الله عرفتي كيجي واعر، ما تشحروا ما تقليوه ما والو، عجبعوا له كلشي في مرة وخليوه يطيب. المهم انا غنشربو مزيان ونرجع معاكم. هانتوما الدجاج ديالي ها هو شربتو، دابا غنقطع له البصيله نعملوه القاع. الخضرة ديالي حتى هي بدلت شوية العطريه. هانتوما نحطو بصيله في القاع، نعمل شوية خيزو في القاع. هانتوما كنشارك معكم المتتبعين ديالنا وصافي، نتمنى الله يعجبكم الفيديو ديالنا. المهم انا عزت الخضرة ونرجع معاكم. المتتبعين ديالنا ها الوجه ديالي خضيره، يا سلام صراحة الله. نقاص البوطه نخليه يطيب على خاطر الخضرة حتى باقي الحال. هاد الخضرة المريقه غادي نكبها صافي نغطي عليها. شوفوا كيفاش جا، يا سلام ديال الخضرة. نتوما عارفين دابا وقتها، دابا داخله ايبا والجبن ان شاء الله يا ربي. صافي دابا نخليه. ها نتوما الطويجين ديالي، ودابا غنعملو فوق البوطه ونقاصلو ونخليه حتى نشعلو يطيب على خاطر خاطرو. ها نتوما الطويجين ديالي نزيدو شوية الزيت بلديه وشوية رومية، ندير زويته بلديه. شوية مع شوية زيت بلديه، شوية زيت رومية حتى هي. ها نتوما مع شوية زويته رومية حتى هي. صافي دابا نغطيو عليه نخليوه يطيب على خاطرو. ها نتوما الخبز ديالي ها هو خمر، دابا نطيبو ان شاء الله يا ربي. الفران شاعل. ها نتوما هاد الخبزة ديالي، شوفوا تبارك الله عطيت الخبزة كبيرة اليوم. ها بسم الله. ها نتوما غنحطها في الفران، حطيتها كبيرة شوية. ها نتوما الخبز ديالي كيطيب، هذه الفوقي وهذه هبطت تحت، هي بدات كتحمر. شوفوا الخبز واخا على الفران تبارك الله كيجي محمر، يا سلام، بحال كيجي فران ديال العواد. ها انتم هذه اخر خبزه هي هذه. ها انتم المشاهدين ديالنا الخبزة ديالي تبارك الله جاو يا سلام محمرين، واخا في الفران جاو مزيونين تبارك الله. شوفوا تبارك الله كيفاش جا واعر. ها انتم الطويشين ديالي ها هو كيطيب، الخبز طاب والطاجين هو كيطيب. وفردوس هي بدلات عليها باش تمشي للمدرسة دابا 12. ها انتم انا خرجت البركة باش نغز واحد الشيبة عندي، شوفوا تبارك الله مزيونه. ها السيمو فين هو مشى وجا روح حتى عند المكانة. شوفوا القزبر تبارك الله رديته في الباني، شوفوا كيفاش جا، خصني نقية. ها انتم عندي هنايا كنغرسيهم، كيعجبني نغرس في البارك ولا في السطح، كنبقاو نقيم من الجداد والخطوط وكلشي. الجداد ما صراحة ما كيخليوش شي حاجة. دابا غنغرسها في هذا هنايا، غتبقى محديه من داخل. ها هي فين هي. نتوما نزولوها واقيلا الميكا احسن حيت عندها العروق بحال تعيش. وردوها في التراب الحمار، انا عملت لها التراب كحل، نزيد شوية ديال التراب بلاتي. هانتوما انا غرستها، ها هي ان شاء الله عملنا الشيبة وتولي مزيانه ان شاء الله يا رب باذن الله تعالى. نثقبوه دابا. هانتوما الشيبة قصبر تبارك الله ما شاء الله، هو مزيون حتى هو، يا سلام. هانتوما شوفوا النعناع تبارك الله حتى هو عندي هنايا، كنت غرستو كنت من الصيف هو عندي هنا. هانتوما الشيبة قصبر تبارك الله ما شاء الله، هو مزيون حتى هو، يا سلام. هانتوما شوفوا النعناع تبارك الله حتى هو عندي هنايا، كنت غرستو كنت من الصيف هو عندي هنا. هانتوما المنظر الربيع تبارك الله كبر. المهم المتابعين ديالنا هذا هو الفيديو ديالنا هذا النهار، كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وبسلام عليكم وتهلاو في راسكم وما تنساوش اللايك واشتركوا في القناة كنتو باقي ما اشتركتوش، وكنشكركم بزاف على التعليق ديالكم فيما كنتو. السلام عليكم. يا سلام شو عندي اليوم غنتغداو، شوفوا الطاجين ديالنا كي جا. هانتوما جبرتونا دابا غنتغداو انا والسيمو. اما فردوس مشات للمدرسة، السيمو غيتغدى يرجع للمدرسة. المهم كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وتتبعوا علينا.